السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مؤتمر السامي من قناة درايمون. اليوم عندنا فيديو جديد، هو بنينا هرم الزجاجي. طبعا الهرم كلش حلو، وهسه شينا اشوفكم اياه. قبل لا اشوفكم اياه راح اقول لكم شغلة كلش مؤسفة، كلش تحزن، يعني مو كلش. الثعلب مالتنا مات. الثعلب اللي جبناه البارحة مات. هو الهرم هسه هو قدامنا، طبعا هو طب بالمي وغرق ومات الثعلب. الهرم قدامنا صاير، الهرم قدامنا صاير. نصعد اشوفكم وياه. خل ادير هيك وجهي، ادير وجهي. هذا الهرم شباب، وهذا اخوي ادم. خل ننزل. طبعا كمية زجاج هواي، جمع الزجاج هواي. بس هسه زاد من يوم هذني زادن. هذا الطبلة انا هيك صاير. بعدني ما مأثثه، بعدين راح أثثه واسوي له كل شي. يمكن راح اسوي حظيرة مال لامات. شو قد لامات يجن هنا، هواي هواي هواي. اكف شباب هناك مو كانت هاي مال عسل، هاي هناك مال عسل. خلي اذا عجبكم شباب بس اعطوني رايكم بيه. هاي بعدين ايش راح نسوي؟ بس نكتب وذر بوست. هاي منا نجي منا نسوي بيكون. شباب خشب اريد خشب. اسوي قبر ونامت جوال. الحبل مالته وين ادوم؟ اتخذت الحبل؟ طني اياه. هذا الحبل مالته. خلنا نصنع هنا كم خشبة يعني، ودي اسوي له القبر. الله يرحمك. انت خشب تعال. اقف ونسوي لنا هيجي، نسوي هيج ونسوي هيج شباب، ونسوي هيج. كرافت مالتنا وينها؟ اسوي بيها علامة. وين هالعلامة؟ نسوي عوادين. يلا نسوي عوادين. نسوي هاي. شو نجيب خشب منه. نجيب هاي، نجيب هاي، نجيب هاي. نجي وين نسوي القبر مالته؟ القبر مالته وين نسويه؟ مال الثعلوب. نسوي هنا، نسوي هنا. تعال هذا تريده اخذه. تعال اكو شباب. هذا خلها يسوي هيج. جيمس راح اغرق، راح اموت. ادم افتح لي هاي، راح اموت. وينك؟ راح اموت، خرب. كله من ورا ثعلوب. اوف بس انا اسوي لا لك بس انا ودي اسوي لها هاي منه. ماكو، هاي ما جاي يطلعني، مقلش اللعبة. هاي نجي منه نسوي له هيج، نسوي هيج. هاي منه هيجي. نخلي هاي هنا ونكتب اسمه هنا. لا نرجع نخليها نكتب اسمه هنا. ثعلوب المرحوم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قرينا للفاتحة. الله يرحمك، اقرأ الفاتحة، اقرأ الفاتحة، اقرأ الفاتحة. شباب خلينا نشوف هاي الخلية. يقولون سمعت عن استاذ بس بالبطل هيك نسوي، بس بالبطل هيك نسوي ناخذ عسل من يومها. جدد. اي والله. لا اخذت بس هاي يهاجمني. محمود
كذا. لا ما متت. اوقف. ايه اخذت عسل شباب. حطيها واجد صاحبك. شباب اخذت عسل. اخذت عسل. هاي انتم خليتكم بالبطل. وينها هاي جيبها ما اخذها. حطيها واجد. اعطيها وردة اعطيها وردة والله خلنا نشوف. لا مات. ام ذاك ما اعطيتها بعدني هي ماتت. شربتكم. شربت. شربت متابعيني. لا ليش كسرتها؟ نحن وينها هي الخلية اعطيني اياها. ماكو. ليش كسرتها؟ ما ادري ليش كسرتها؟ هسه شباب اذا عجبكم اعطونا لايك. اعطونا لايك اعطونا لايك. بس اذا عجبكم اكتبوا لي بالتعليقات وكتبوا التصميم اذا تريدون اسوي لكم بعد تصاميم. وهاي من ناكير راح اسوي حظيرة من ناكير. ومن هنا مزرعة كلش كبيرة. شنو لهم؟ تعالوا هنا. ايه وردة صفرة. ما ادري. يقول هاي لكم للمتابعين. هذا ما يقول هاي لكم للمتابعين. شباب اذا عجبكم اكتبوا لنا بالتعليقات. واذا تريدون اسوي لكم غير فكرة واذا تريدون اسوي لكم غرفة سرية هنا بالتعليقات اكتبوا لنا بالتعليقات هنا. لو غرفة المتابعين اكتب اسماءكم. جوا هنا اكتب اسماءكم. شباب لهنا وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب اذا عجبتكم اعطونا لايك. واذا ما عجبتكم هم اعطونا لايك. واذا عجبكم الفيديو اكتبوا لنا بالتعليقات. اول وثاني اعطونا لايك شباب. يلا باي. بس عقلك بالخيال. مع السلامة.